مرات سألتي كيفاش الناس تيديروا الفلوس من سوق الأسهم، وكيفاش ممكن نبدأ، وشحال خاصني باش نبدأ؟ كيفاش ممكن نختار الأسهم بطريقة صحيحة، وواش بصح ممكن نبني ثروة من سوق الأسهم واخا يكون عندي رأس مال صغير؟ واش عارف ان بالفعل بزاف ديال الناس بداو من الصفر وقدروا يكونوا واحد المستقبل مالي اللي مهم وكبير بزاف غير من الاستثمار في الاسهم؟ وارين بافيت مثلا واحد من انجح المستثمرين في التاريخ اللي تيحتل حاليا المرتبه العاشره ديال اغنياء العالم حسب مؤشر بلومبيرغ للمليارديرات، واللي كان وصل للمرتبه الاولى ديال اغنى رجل في العالم في 2008، قدر يبدا من الصفر وكون ثروة تتقدر حاليا ب 138 مليار ديال الدولار أو تقريبا تريليون ونص ديال الدرهم. كي دار ليها؟ سواء كنتي بغيتي تستثمر في البورصة ديال الدار البيضاء أو في البورصات العالمية، واش مستعد أنك تفهم مزيان مجال الاستثمار في الأسهم كيف فاهمين الخبراء الكبار؟ السلام عليكم ومرحبا بكم في الحلقة الثالثة من برنامج فاينانس بالمغربي. معكم عبير، وأنا هنا باش نشارك معكم خبرة ديال أزيد من 15 سنة في أكبر مراكز الاستثمار وصناديق الاستثمار في العالم اللي هي لوكسمبورغ والولايات المتحدة الأمريكية. في هذه الحلقة غادي ندويو على واحد من أهم المواضيع المالية اللي هي الاستثمار في الأسهم. هذا الموضوع مهم بزاف ولكن معقد، وغادي خصنا سلسلة من الفيديوهات باش نقدروا نفهموه مزيان ونتعمقوا فيه. في الحلقة ديال اليوم غادي نفهموا شنو هي الأسهم، كيفاش تخدم البورصة، فين نقدروا نشريو ونبيعوا الأسهم، وشنو هي المبادئ اللي معتمدين عليها أنجح المستثمرين في العالم واللي يمكن لك تتبعها باش تختار الأسهم بطريقة صحيحة. غادي نشارك معكم إن شاء الله نصائح ومعلومات قيمة وذهبية. غادي نبداو إن شاء الله من الأساسيات، وغادي نبقاو غاديين خطوة خطوة نتعمقوا في هذا الموضوع حتى نفهموه مزيان ونشرح لكم بطريقة مبسطة الأمور الأكثر تعقيدا في هذا المجال. الهدف ديالي ماشي غير نعطيكم معلومات سطحية، ولكن نشارك معكم خبرة اللي اكتسبتها عبر عدة سنوات، ونعاونكم أنكم توليوا مستثمرين فاهمين مزيان ومتمكنين مزيان من مجال الاستثمار في الأسهم. هادشي يقدر يحسن من الحياة المالية ديالكم، وإلا كان العدد ديالنا إن شاء الله كبير بزاف فغادي نقدروا ننفعوا بلادنا المغرب والاقتصاد ديال بلادنا. إلا كان موضوع الاستثمار في الأسهم تيهمك، سواء الاستثمار في بورصة الدار البيضاء أو في البورصات العالمية، سواء كان عندك رأس مال صغير أو كبير، سواء كانت عندك تجربة مسبقة في الاستثمار في الأسهم أو ما عندك حتى شي دراية أو علم بهذا المجال، فهاد الفيديوهات اللي غادي نشارك معكم إن شاء الله غادي تكون مفيدة للجميع وتعطيك المعرفة الكاملة والقدرة أنك تدخل لهذا المجال وتستثمر كالخبراء. إذا كنتي جديد في عائلة فاينانس بالمغربي، ما تنساش تعمل اشتراك في القناة باش يوصلك كل جديد، وشارك هذا الفيديو مع العائلة والأصدقاء ديالك باش الفائدة تعم الجميع. إذن على بركة الله، شنو هي الأسهم؟ السهم هو واحد جزء صغير من الشركة، أو بمعنى آخر الأسهم هي حصص الملكية في واحد الشركة. مثلا تخيل معايا واحد الشركة كبيرة بحال إفريقيا غاز أو البنك الشعبي أو اتصالات المغرب أو مايكروسوفت، أبل، نفيديا. هاد الشركات الكبار ملي تتبغي تجمع الفلوس باش تبدا واحد المشروع جديد أو تطور من الإنتاج ديالها أو تدخل لواحد السوق جديد، فتطرح أسهم ديال الشركة ديالها في السوق وتتخلي ناس بحالك وبحالي يشريوهم. ملي تشري سهم ديال واحد الشركة تتولي شريك صغير في هذيك الشركة، يعني تيولي عندك حق في الأرباح إذا كانت هاد الشركة تتوسع الأرباح، ويقدر يكون عندك حتى حق التصويت في بعض القرارات الاستراتيجية ديال الشركة. من المهم بزاف نعرفوا أن الأسهم ماشي كلها بحال، كاين أنواع اللي خاصنا نعرفوها قبل ما نشريوها، وكاين جوج ديال الأنواع كبار. كاين الأسهم العادية اللي تنسميوها بالكومن ستوكس، وكاين الأسهم الممتازة اللي تنسميوها البريفيرد ستوكس. الأسهم العادية اللي تنسميوها الكومن ستوكس تيكون عندك فيها حق التصويت والتأثير على قرارات مهمة في الشركة، ولكن الأرباح فيها ماشي مضمونة لأنك تجي في آخر الصف. بمعنى آخر حتى تتخلص كل شيء عاد تجي نوبتك، سواء في توزيع الأرباح أو حتى في التصفية في حالة الإفلاس. وكاين الأسهم الممتازة أو البريفيرد ستوكس اللي غالبا ما تيكونش فيها حق التصويت، ولكن تعطيك الأولوية في تقسيم الأرباح، يعني تقدر تاخذ الأرباح قبل من الناس الآخرين، وتتعطيك الأولوية حتى في الحصول على المستحقات ديالك في حالة تصفية الشركة في حالة الإفلاس. مهم بزاف نفهموا هاد النوعين من الأسهم باش نعرفوا شنو هي الحقوق اللي تنفضلوا تكون عندنا. مثلا شركة ألفابيت اللي تابع لها جوجل عندها نوعين من الأسهم. وحاجة أخرى خصنا نعرفوها أن غالبا ما الأسهم الممتازة تتعرض لتقلبات أقل من الأسهم العادية،
اذا دابا فهمنا شنو هو السهم وكيفاش تعطيك الحق انك تولي شريك في شركه كبيره. الا هاد الشركه ربحات وكانت كتوزع في الارباح اللي هو الحال ديال اغلبيه الشركات، فتتقدر تاخذ النصيب ديالك من الارباح على حسب الحجم ديال الاسهم اللي عندك. هاد الارباح تنسميوها dividends او الارباح الموزعه، وهاد الارباح تتكون موزعه كل 3 شهور، وبعض المرات تتوزع مره في السنه او مرتين في السنه او حتى شهريا. واذا السهم تزاد في الثمن فتتقدر تبيعه وتحقق واحد الربح ديال قيمه نمو السهم، لان كل ما الشركه كتطور من النمو ديالها ومن الارباح ديالها تيولي السهم ديالها مطلوب بزاف. وحسب قانون العرض والطلب كل ما السهم تيكون مطلوب كل ما الثمن ديالو تيرتفع. ولكن ماشي جميع الاسهم تتكون مربحه، داكشي علاش مهم بزاف نكونوا فاهمين هذا المجال قبل ما ندخلوا ليه ونكونوا عارفين راسنا شنو تنديروا. دابا غادي نفهموا فين تتم عمليه بيع وشراء الاسهم. والجواب بسيط، الاسهم تتباع وتتشرى في البورصه. تخيل معايا البورصه بحال واحد السوق كبير بزاف فين كاينين بزاف ديال البائعين والمشترين، ولكن مكان ما تنشريو الخضر او الملابس وغيرها فتنكونوا تنشريو اجزاء ديال الشركات. في المغرب عندنا بورصه الدار البيضاء اللي بدات النشاط ديالها في 1929، وكاينين بورصات عالمية كالنايز وناسداك في الولايات المتحدة الأمريكية، الأورونكس في باريس وأمستردام وعدة مدن أوروبية، البورصة الألمانية، بورصة طوكيو، بورصة هونغ كونغ، بورصة لندن وغيرها من البورصات المهمة في العالم. قبل ما تيمكن لينا نشريو الأسهم ديال الشركات في البورصة، الشركات تتقرر تعمل واحد العملية اللي تنسميوها بالاكتتاب العام الأولي أو IPO Initial Public Offering. الشركة تتعين واحد البنك استثماري باش يوجه هذه العملية، تيحدد ثمن السهم الواحد وتقوم بمجموعة من الإجراءات باش يضمن النجاح ديال الاكتتاب. الشركات كيخصها تكون بواحد المعايير محددة باش تقدر تطرح الأسهم ديالها في سوق البورصة، يعني ماشي أي شركة ممكن ليها تطرح الأسهم ديالها في السوق، وتيخصها تطلب حتى الموافقة ديال الجهات التنظيمية بحال Securities and Exchange Commission في الولايات المتحدة الأمريكية وليسما في أوروبا. البورصة هو واحد المكان اللي مقنن بزاف باش يضمن الشفافية ويحمي المستثمرين. ومن بعد ما الشركة تاخذ الموافقات القانونية تتمشي عند المستثمرين الرئيسيين اللي تيكونوا في أغلب الوقت صناديق الاستثمار وتتعرض عليهم شراء الأسهم ديالها قبل ما تطرحهم في البورصة. هنا تيتحدد الثمن ديال السهم بشكل نهائي، ومن بعد الشركة تختار البورصة اللي بغات تطرح فيها الأسهم ديالها، وهنا تتبدا عملية الاكتتاب العام الأولي، أول يوم ديال التداول ديال الأسهم ديال هذيك الشركة وسط العموم، يعني الناس بحالي وبحالك يقدروا يشريوها ويبيعوها. هذا النهار تيتعرض الثمن ديال السهم لواحد التقلبات كبيرة بزاف حتى تستقر العلاقة ما بين العرض والطلب، والسوق تيتفق على واحد القيمة معينة ديال الشركة. هذه القيمة اللي كتبقى تغير مع الوقت على حسب صحة الشركة والنمو ديالها والإنتاج ديالها، وعلى حسب المعلومات والأخبار اللي تدور عليها. دابا فين نقدروا نشريو ونبيعوا الأسهم؟ باش تقدر توصل للبورصات خاصك تدوز عن طريق الوسيط. هذا الوسيط اللي ممكن يكون تقليدي بحال البنك ديالك أو إلكتروني بحال هذه المنصات العالمية اللي ولينا تنشوفوها دابا. علاش الناس تشري الأسهم؟ أولاً الأسهم إذا استثمرتي فيها بطريقة صحيحة تعطيك واحد الربح على المدى البعيد. مثلا مؤشر ديال S&P 500 اللي هو المؤشر ديال 500 أكبر شركة في الاقتصاد الأمريكي تيطلع بمعدل ديال 10% من هذه أكثر من 20 سنة، والمؤشرين ديال ماسي والمادكس في المغرب حتى هما تيطلعوا على المدى البعيد. ثانيا الناس تستثمر في الأسهم باش تقدر تستافد من الأرباح اللي تتوزعها الشركات. ثالثا الاستثمار في الأسهم تيعاوننا أننا ننوعوا من المحفظة الاستثمارية ديالنا وأننا نقللوا من مخاطر الاستثمار. وأخيرا الناس تستثمر في الأسهم باش تنمي ثروة على المدى البعيد، خصوصا إذا كنتي صبور وتستثمر بالطريقة الصحيحة. ناخذ مثلا السهم ديال شركة أبل. السهم ديال شركة أبل طلع بنسبة 180% من نهار الشركة دخلت البورصة في 1985. السهم ديال شركة توتال إنرجي ماركتينغ ماروك في بورصة الدار البيضاء طلع مثلا من 600 درهم في 2015 ل 1600 درهم حاليا، يعني السهم طلع ب 166.67%. شركة مايكروسوفت طلع السهم ديالها بقيمة 418,850% من نهار دخلت البورصة في 1986. بمعنى آخر لو الجيل اللي قبل منا اللي كان هذيك الوقت في سوق الشغل كان تيستثمر الدرهم في النهار من 1986 في هذا السهم، فكان غادي يقدر دابا يتقاعد بمبلغ ديال 5 مليون ديال الدولار.
وهاد الفرص ما كانتش فقط شحال هادي. سوق الأسهم تيطرح باستمرار فرص جديدة للاستثمار إلا تعلمنا كيفاش نستثمروا في هذا الميدان بشكل صحيح. الاستثمار في البورصة عنده مخاطر اللي غادي نهضروا عليها في المستقبل، وغادي نعطيكم الاستراتيجيات باش تقدروا تتحكموا فيها. اللي خاصك تعرف أن النجاح في هذا الميدان ماشي صدفة، خاصك تتعلم وتخطط وتختار الأسهم بعقلانية، وتفهم بأن بناء ثروة هي شي حاجة ما كتكونش بين عشية وضحاها، تخصها بزاف ديال الوقت، بزاف ديال الصبر وبزاف ديال التعلم. ودابا غادي نعطيكم بعض أسرار وارين بافيت، واحد من أنجح المستثمرين في التاريخ. المبدأ الأول هو الاستثمار في المجالات اللي كنفهموها مزيان. وارين بافيت تنصح بالاستثمار في الشركات والمجالات اللي تدخل في إطار الكفاءات والمعرفة ديال كل واحد فينا، مجالات وشركات اللي تنكونوا فاهمينها مزيان وتنكونوا تنستخدموا المنتوجات ديالها. مثلا إذا كنتي تستخدم الايفون، فالاستثمار في شركة ابل غادي يكون في محله بالنسبه لك. هكذا تنتفاداو المخاطر ديال الشركات اللي تكون غير مفهومه، وتنكونوش عارفين البيزنس ديالها مزيان، واللي تكون معرضه انها تطيح في السوق في اي وقت. المبدا الثاني هو نقلبوا على شركات اللي تكون عندها ميزه تنافسيه مستدامه او competitive advantage. تقدر تكون علامه تجاريه قويه بحال كوكاكولا، او تكون عندها تكنولوجيا ومنتجات حصريه بحال مايكروسوفت وميتا، أو عندها مزايا تنظيمية أو القدرة أنها توصل للموارد والأسواق بشكل حصري، أو عندها سمعة طيبة وولاء كبير من الزبناء اللي تيآمنوا بها وتيآمنوا بالرؤية ديالها بحال أبل وتسلا. وارين بافيت غالبا ما تيفضل يستثمر في الشركات اللي تنتج مواد أساسية أو استهلاكية اللي دائما غادي تبقى الناس كتستهلكها. المبدأ الثالث ديال وارين بافيت أنه دائما تيقلب يشري السهم بثمن عادل، فتيبدا يقلب على القيمة الجوهرية ديال الشركة اللي تنسميوها the intrinsic value. كل سهم تتكون عنده قيمة جوهرية اللي كتكون مختلفة على الثمن باش تيكون معروض في السوق، وبزاف ديال الوقت تلقاو أسهم تتباع غالية بزاف بالمقارنة مع القيمة الجوهرية ديال الشركة ديالها. الهدف هو لقاو شركات اللي القيمة الجوهرية ديالها تتكون مرتفعة بزاف مقارنة بالثمن اللي تتكون معروضة به في السوق. هادشي تعني بأن السوق ما مستوعبش القيمة ديال الشركة بشكل صحيح، ومن بعد الوقت الثمن ديال السهم غادي يتصحح باش يولي موازي مع القيمة الجوهرية ديالو. غادي نعلمكم إن شاء الله في الفيديوهات الجاية كيفاش تحسبوا القيمة الجوهرية ديال الشركة، ولكن دابا غادي نعطيكم واحد النصيحة اللي قليل تعرفها واللي ممكن لأي واحد منكم يطبقها. خذوا معايا مثلا شي شركة كبيرة بحال بلاك روك ولا أبل. هاد الشركات تيكونوا مرة معرضين لمشاكل بحال شي مشكلة في المنتوج أو في استثمار معين. هادشي ما تيعنيش بأن الشركة ما بقاتش قوية، ولكن غير سحابة أو ظرف طارئ وغادي يدوز. ملي هاد المعلومات والأخبار السلبية تتنتشر على هاد الشركة، بزاف ديال المستثمرين تيديروا واحد ردة الفعل اللي كتكون عاطفية وتيبداو يبيعوا الأسهم ديالهم. في هذا الوقت الثمن ديال السهم تيبدا يطيح، وهذه تتكون فرصة ممتازة أننا ندخلوا ونشريو هذاك السهم، لأن الثمن ديالو تيكون طاح وتولي قريب من القيمة الجوهرية أو تحت منها. وبما أن الشركة تتكون قوية فتتجاوز هذيك المحنة، ومن بعد الثمن ديال السهم تيعاود يطلع. هاد الشركات اللي كيختار وارين بافيت كانت دائما كتدافع على المكانه ديالها في السوق وتقدر تحقق ارباح مهمه وثابته. المبدا الرابع هو جوده الاداره. وارين بافيت تيقلب دائما على مديرين تنفيذيين اللي تيكونوا صادقين وشفافين، اللي تيركزوا على مصلحه المستثمرين والمساهمين بالدرجه الاولى، واللي تكون عندهم واحد الخبره كبيره باش يقدروا يسيروا الشركه ويتخذوا قرارات حاسمه حتى في الظروف الاقتصاديه الصعبه. حاليا الامور ولات بسيطه بزاف، وممكن لاي واحد فينا يدخل الموقع الالكتروني ديال الشركه اللي بغى يستثمر فيها ويلقي نظره على المديرين التنفيذيين وعلى الخبره ديالهم. المبدأ الخامس هو تحليل وتقييم الصحة المالية ديال الشركة، يعني تناخذ التقارير المالية اللي تتخرج كل 3 شهور أو كل سنة وتنبداو نحللو، تنشوفوا كيفاش الأرباح ديال الشركة بدات تكبر، وتنحللوا واحد المجموعة من المؤشرات اللي غادي نتعلموها في الفيديوهات الماجية إن شاء الله. المبدأ السادس هو تجنب المضاربة. بالنسبة لوارين بافيت الاستثمار تيكون على المدى البعيد، وتيخصنا نتفاداو المضاربة اللي تعتبرها نوع من القمار. تياخذ الاستثمار على أنه شراء جزء من الاقتصاد الوطني، وتتفادى ياخذ قرارات استثمارية بناء على التوجهات السوقية اليومية ديال الأسهم. بالنسبة لي سواء السهم طلع ولا هبط فهادشي ما تغير حتى شي حاجة في الاستثمارات ديالو اللي تيبقى محافظ عليها، لأن بالنسبة لي مستثمر في شركات اللي قوية بزاف والقيمة ديالها غادي تطلع مع الوقت.
والمبدأ السابع هو أهمية الصبر. وارين بافيت عرف سوق الأسهم على أنه سوق تتحول فيه الفلوس من عند ناس غير صبورين لناس صبورين. باش تنجح في عملية الاستثمار خاصك تكون صبور ومتمسك بالاستثمارات ديالك مادام الأساسيات ديال الشركات اللي انت مستثمر فيها تتبقى قوية. ملخص هذه المبادئ هو: استثمروا غير في الأشياء اللي تكونوا عارفينها مزيان. قلب على شركات اللي عندها ميزة تنافسية مهمة. تأكد من أن الإدارة عندها واحد الخبرة ورؤية جيدة. قلب على شركات اللي عندها أرباح مستقرة عبر الوقت. حاول تدخل من اللي الثمن ديال السهم تيكون عادل أو قريب من القيمة الجوهرية. ركز على النمو على المدى البعيد. وأخيرا الصبر هو مفتاح النجاح. الاستثمار في سوق الأسهم هي شي حاجة مزيانة بزاف ولكن عنده مخاطر، ولكن ما تخافش، الاستثمار كيبدا بالتعلم والتخطيط والصبر، وكل ما تعلمتي أكثر كل ما كتمكن من أنك تتحكم في هذه المخاطر بشكل أحسن. ما تركزش على الربح السريع لأن الاستثمار هو واحد العملية على المدى البعيد. حاول تنوع من المحفظة ديالك باش تتحكم في المخاطر، وتبع أخبار الشركات اللي انت مستثمر فيها وأخبار الاقتصاد العالمي يوميا. مجلات كبلومبيرغ وياهو وغيرها تعطيك الفرصة أنك تتبع هذه المعلومات. هذه كانت نظرة عامة على الأسهم وكيفاش تخدم وكيفاش يمكن لك تختار الأسهم بالشكل الصحيح. ملي كتحط الأساس الصحيح، الاستثمار في الأسهم كتولي واحد العملية بسيطة وواحد الأداة قوية اللي كتعاونك أنك تنمي الثروة ديالك عبر الوقت. وصلنا لنهاية هذا الفيديو. ما تنساش تعمل اشتراك في القناة باش يوصلوك الفيديوهات الماشيين فين غادي نهضروا أكثر على الاستثمار في الأسهم وعلى مواضيع استثمارية ومالية أخرى، وشارك هذا الفيديو مع الأصدقاء والعائلة ديالك. شكرا على المشاهدة، ونتلاقاو في فيديو جاي إن شاء الله. في رعاية الله.